إذا نكملو التلخيص ديال لي كور دو ميكانيك وندوزو مباشرة لي فورس. الوغ شاك فورس ا 4 كاركتيرستيك. إذا كل قوة عندها 4 ديال المميزات اللي هما لو بوين دابليكاسيون، لا ليني داكسيون، لو سونس اي لانتونسيتي. يعني في اي امتحان راه ضروري ما تلقاو هاد السؤال ديتيرميني لي كاركتيرستيك دو لا فورس. يعني باش نحدد هاد لي كاركتيرستيك خصني نحدد لو بوين دابليكاسيون فين كاينه، لا ليني داكسيون، نحدد لو سونس دو لا فورس اي لانتونسيتي دو لا فورس. بالنسبه للبوين دابليكاسيون كاين 3 د الحالات. اما كتكون عندي اون فورس دو كونتاكت لوكاليزي، يعني كيكون لاكتور اي لو ريسيفور كيتلاقاو في واحد المساحه صغيره ممكن نعتبرها نقطه. في هذه الحاله كنقول راه عندي فورس دو كونتاكت لوكاليزي. اذا هنايا كناخذ البوين دابليكاسيون هي البوين دو كونتاكت، هي داك النقطه ديال التماس ما بين المؤثر والمؤثر عليه. اذا الحاله الثانيه فاش كتكون عندي اون فورس دو كونتاكت ريبارتي، يعني كيكون واحد لو كونتاكت اونتر لاكتور اي لو ريسيفور، يعني ما بين المؤثر والمؤثر عليه، ولكن هذا التماس كيكون على مساحه كبيره. اذا في هذه الحاله شنو كناخذ البوين دابليكاسيون؟ كناخذها هي السونتر دو سورفاس دو كونتاكت، يعني كناخذها هي المركز ديال المساحه ديال التماس بيناتهم. اما اذا كانت عندي فورس ا ديستانس، اذا في هذه الحاله كناخذ لو سونتر دو غرافيتي، بحال في الحاله اللي كتاثر الارض على الاجسام، يعني لو بوا. اذا في هذه الحاله كناخذ البوين دابليكاسيون سي لو سونتر دو غرافيتي دو كور. بالنسبه لليني داكسيون c'est la droite qui passe par le point d'application et qui a la même direction que l'effet de la force. إذا بالنسبة لليني داكسيون دائما كنحددوه كيكون واحد المستقيم، واحد لا دروات اللي كيمر من هاد البوين دابليكاسيون واللي عنده لا ديريكسيون ديال لا فورس، ديال ليفي د لا فورس. يعني الا كانت هاد لا فورس عندها واحد ليفي اوريزونتال، يعني حتى هاد لا ليني غادي تكون اوريزونتال مي غادي تمر من هاد البوين دابليكاسيون. الا كانت فيرتيكال راه غادي يكون هاد لا دروات فيرتيكال وغيمر من هاد البوين دابليكاسيون. بالنسبه لا كاركتيرستيك الثالثه سي لو سونس، يعني كنحددوا المنحى ديال هاد لا فورس، اسكو دو لا دروات فيغ لا غوش، دو هو فيغ لو با، يعني كنحددوا المنحى. بالنسبه للانتونسيتي يعني كنقيسوها على دينامومتر، يعني لو دينامومتر هو لانسترومون دو ميزور، وكنرمزوا لهاد الانتونسيتي اما اف ولا ار ولا تي، ولكن سون فلاش، يعني ما كنديروش هاد الفيكتور العكس ديال لا فورس. يعني لا بغينا نرمزوا لا فورس كنرمزوا لها باف، باغ اكزومبل اف افيك فلاش هنايا، ولا ار ولا تي ولا بي. مي لانتونسيتي دو لا فورس كنحيدو هاد لا فلاش، و لونيتي دو ميزور سي نيوتن. اذا فاش كنحددو هاد لي كاركتيرستيك دو لا فورس دابا ممكن نمثل هاد لا فورس. الوغ اون ريبريزونط لا فورس باغ اون فلاش اللي كنسميه فيكتور فورس، يعني بواحد الفيكتور، بواحد المتجهه اللي عندها الاصل، عندها لا ديريكسيون يعني الاتجاه، لو سونس المنحى، و لا لونغور ديال هاد لا فلاش. اذا بالنسبه لوريجين يعني فين غادي ناخذ الاصل ديال هاد المتجهه، كناخذها في البوين دابليكاسيون اللي كنكون حددت قبل. بالنسبه لا ديريكسيون هو منطبق مع لا ليني داكسيون دو لا فورس اللي كنكون حددته حتى هو. بالنسبه لو سونس سي لو سونس دو ليفي د لا فورس، يعني هاد لو سونس ديال هاد لو فيكتور كيكون غادي مع لو سونس ديال اللي حددت ديال لا فورس. وبالنسبه لا لونغور دو لا فلاش ولا لا نورم دو فيكتور، يعني شحال غادي ناخذ الطول ديال هاد لا فلاش. اذا الطول ديال هاد لا فلاش كيكون متعلق بلانتونسيتي د لا فورس. اذا هنايا ضروري كنختار واحد لاشيل. باغ اكزومبل انا الا كانت عندي هنايا لا فورس 3 نيوتن، انا الوغ هنايا غناخذ واحد لاشيل. باغ اكزومبل غنقول بان كل 1 سنتيمتر راه كيمثل 1 نيوتن. اذا باش نقد ندوز من لانتونسيتي لونغور، وبالتالي كنعرف شحال لونغور دو لا فلاش. اذا هنايا ضروري ما كنحدد واحد لاشيل، واحد السلم. اذا ندوزو للدرس ديكيليبر دان كور سومي ا دو فورس. اذا في هذا الدرس خصكم تعرفوا لي كونديسيون ديكيليبر، يعني ان كور solide soumis à deux forces F1 et F2 est en équilibre, alors les deux forces ont même ligne d'action, même intensité ou des sens opposés. يعني الا كان واحد الجسم في توازن وهو خاضع لقوتين، فهاد القوتين يعني هاد لي دو فورس شنو كيكون عندهم ميم لين داكسيون، يعني نفس خط التاثير، ميم انتونسيتي، يعني عندهم نفس لا فالور، يعني عندهم نفس الشده هاد لي فورس، وعندهم كيكون عندهم دو سونس اوبوزي، يعني منحيين متعاكسين. اذا هاد لي كونديسيون بثلاثه
ممكن نختزلهم في جوج. اذا هاد لي دو كونديسيون ممكن نكتبهم رياضيا، سي f1 plus f2 est égal vecteur nul. اذا هذه شنو كتعني؟ كتعني بان راه هاد f1 و f2 عندهم ميم انتونسيتي، وكتعني في نفس الوقت بان هاد لي دو فيكتور يعني هاد لي دو فورس راه عندهم دو سونس اوبوزي. يعني فاش نجي نكتب هاد لي كونديسيون ديكيليبر اما نكتب هادو بثلاثه ولا نكتب غير هاد ميم ليني داكسيون f1 plus f2 est égal vecteur nul. اذا هاد الدرس شنو الاهميه ديالو؟ ان الا كنا عارفين بان واحد لو كور غي اون اكيليبر سومي ا دو فورس، وكنا عارفين لي كاركتيرستيك غير ديال واحد لا فورس، الوغ ممكن نستنتج لي كاركتيرستيك ديال لا فورس الاخرى. يعني انا كنعرف بان هاد لي دو فورس راه عندهم ميم ليني داكسيون، يعني الا عرفت لا لين داكسيون دون فورس راه غادي نعرف لا لين داكسيون دو لا دوزيام فورس. الا كنت عارفه l'intensité de la première force راه غنعرف l'intensité de la deuxième force لان عندهم même intensité. الا عرفت le sens de première force de la première force راه غادي نعرف le sens de la deuxième force اللي غادي يكون de sens opposé. اذا ندوزو لاخر درس في لا ميكانيك سي لو بوا اي لا ماس. اذا نبداو بلا ماس كنرمزوا ليها بتي تيم. بالنسبه لونيتي دو ميزور دون لو سيستيم انترناسيونال سي لو كيلوغرام. بالنسبه للانسترومون دو ميزور يعني كنقيسوها الي دون بالانس يعني بواسطه الميزان. بالنسبه لو بوا alors le poids كنرمزو ليه بي فيكتور لان لو بوا سي اون فورس سي لا فورس اكزercée par la terre sur un corps. اذا بالنسبه لهاد لو بوا بيسك راه قلنا سي اون فورس وحنا كنعرفوا بان لا فورس عندها 4 كاركتيرستيك، alors لو بوا راه خصنا نحددوا لي 4 كاركتيرستيك ديالو. اذا بالنسبه للبوين دابليكاسيون كناخذوها هي لو سونتر دو غرافيتي دو كور اللي كنرمزوا ليها بالجي. بالنسبه لا ليني داكسيون سي لا فيرتيكال كي باس باغ جي، يعني دائما داك المستقيم العمودي اللي كيمر من البوين دابليكاسيون جي. بالنسبه لو سونس سي دو جي فيغ لو با، اذا هو دائما نحو الاسفل، يعني الارض راه كتجر الاجسام اللي عندها نحو الاسفل. اذا بالنسبه للانتونسيتي كنرمزوا للانتونسيتي بي سون فيكتور. اذا لانتونسيتي قلنا ما كنديروش فيها الفيكتور، اذا هنايا سامبول دو بوا اللي هو اون فورس راه كنديرو هنايا فيكتور، مي هنايا بالنسبه للانتونسيتي ما نكتبوش الفيكتور. اذا لونيتي انترناسيونال يعني لونيتي دو ميزور دون لو سيستيم انترناسيونال هي نيوتن. يعني باغ اكزومبل نكتب بي ايت ايغال 3 نيوتن 4 نيوتن، يعني راه عندها لا فالور اللي ممكن اننا نحسبوها à l'aide d'un dynamomètre. اذا لو dynamomètre c'est l'instrument de mesure de l'intensité de la force. بالنسبه لو بوا راه قلنا كنحسبوه بدينامومتر، ولكن لا ماس راه كنحسبوها على دون بالانس، وكيختلفوا بالنسبه لونيتي وبالنسبه لو سامبول. ولا ماس عندها واحد لا فالور كونستانت، يعني هي واحد لا غروندور اللي هي انفاريابل، يعني لا ماس دان كور ما كتبدلش الا بدلنا المكان ولا الارتفاع. اما بالنسبه لو بوا راه فاري ديبون دو ليو او سو تروف لو كور، يعني هذا لو بوا راه كيتبدل ماشي بحال لا ماس اللي ما كتبدلش. اذا وكاين علاقه اللي كتجمع ما بين لانتونسيتي دو بوا اي لا ماس هي هذه. اذا بي ايت ايغال ام فوا جي. اذا بالنسبه للجي كنسميوها لانتونسيتي دو بوزونتور وهي اللي كتبدل او ديبون دو ليو. اذا داكشي علاش لو بوا كيتبدل. اذا بما ان هاد جي راها فاريابل، هاد ام نو فاري با ما كتبدلش هي فيكس، الوغ بي راه غادي يكون فاريابل يعني كيتبدل وكيتعلق بالمكان فين كاين هاد الجسم. اذا بالنسبه لهاد العلاقه وانتم كتطبقوها ردوا البال لي زونيتي، راه لو بوا بنيوتن، لا ماس بالكيلوغرام، و جي يعني لانتونسيتي دو بوزونتور بنيوتن ديفيزي بار لو كيلوغرام. يعني هاد لا ماس هادي راه الاكثريه كتكون عندكم بالغرام، اذا ردوا البال راه ضروري تحولوها للكيلوغرام. اذا باش دوزو من الغرام للكيلوغرام غادي تقسموا على 1000، تقسموا على 1000. ومن هاد لا غولاسيون ممكن انني نحسب لا ماس، يعني لا عطاوني لو بوا و لانتونسيتي دو بوزونتور ممكن نحسب لا ماس. اذا غنكتب بان لا ماس est égal P divisé par G، ولا ممكن نحسب جي، يعني لا عطاوني لو بوا و لا ماس، اذا جي شنو غادي تكون سي لو بوا ديفيزي بار لا ماس. اذا بالنسبه لهاد الدروس راه كنصحكم انكم تكثروا من التمارين باش تضبطوا الدرس مزيان. يعني راه تقد تكون فاهم الدرس مزيان، ولكن فاش يتحط لك شي تمرين في الامتحان وانت ما كتخدمش التمارين بزاف راه ما غاديش تعرف كيفاش تطبق هاد لي غولاسيون في التمرين.